10 أجهزة تحت $200 $750 ريال تقريبا، وكلهم ينافسوا بعض لإعطائكم جوال اقتصادي ممتاز لهذا الشهر. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. بحاول أسوي شيء مختلف وانتم قولوا لي رأيكم. جوالات اقتصادية تفيدكم في الأهداء، تفيدكم في المهام الثانوية، أو كجهاز أساسي يحمل خصائص ممتازة واقتصادية. حطوا ببالكم أن الجوالات قاعدة تزيد مزاياها ويقل سعرها، فهالأمر يمكن تلاقوه في بعض الأجهزة. هالجوالات يمكن تساندكم في مهام كثيرة فوق ما تتصورون، فكيف لو جبت 10 منهم ينافسوا بعض وكل واحد يقول أنا بأفضل سعر أعطيكم أحسن مزايا؟ مين اللي تتوقعوا بيكون أحسن واحد منهم؟ وباختصار وبسم الله. أول واحد الانفينكس هات 9 بلاي، جوال يجي بتصميم تقليدي أغلب مواده مصنوعة من البلاستيك، جهة خلفية منحنية مع مستطيل يحتوي على الكاميرات الخلفية، مستشعر للبصمة في منتصف، ويقدم استجابة جيدة. الواجهة الأمامية أكثرها شاشة وتجي بنتوء بتصميم الدمعة. معالجه ميديا تك هيلو رباعي أنوية، وفي الجيك بنش 5 عطى 144 نقطة، في النواة واحدة، وفي الأنوية المتعددة 504 نقاط. وأمامكم مقارنة بينه وبين مجموعة من نفس الفئة السعرية. أمامكم على الشاشة تجربة الألعاب، ومجملا تعتبر النتائج مقبولة. بطارية الجهاز 6000 ملي أمبير، تعتبر ضخمة وتعطي استخدام طويل وعلى الأقل يوم كامل. وطبعا ممكن الشيء هذا يختلف حسب استخدامكم، بس من ناحية الشحن ترى قدرة الشحن 10 واط. الشاشة 6.82 إنش وتفاصيلها أمامكم على الشاشة، وترى في كاميرتين خلفية وبرضه كاميرا أمامية. وجربنا الكاميرا وتقدم أداء جيد إلى مقبول مع ألوان باردة وتنعيم على البشرة، ومجملا تؤدي الغرض في الاستخدامات اليومية. السعة التخزينية 32 جيجا والذاكرة 2 جيجا، ويدعم تشغيل شريحتين مع مايكرو اس دي ل 256 جيجا. نظام التشغيل الأندرويد 10 جو بواجهة الاكس او اس 6، والواجهة مشابهة بشكل كبير للإيموشن يو اي حقت هواوي. البلوتوث 5 مدعوم، والواي فاي بالتردد الثنائي مدعوم. الجوال يدعم كمان نظام صوتي من دي تي اس، وبعد التجربة عطى أداء جيد مع صوت مضخم بين المقبول للعادي. الصندوق يجي الأشياء اللي شايفينها أمامكم، وسعره 398 ريال، يعني حوالي $100 تقريبا. والخلاصة هذا يؤدي الغرض في الاستخدام اليومي وتطبيقات التواصل، وكالعادة مع هالفئة البطارية ضخمة، وكمان أداء الكاميرات مقبول. بس يا جماعة ترى في الألعاب الأداء كان عادي وغير مناسب للألعاب اللي تتطلب جهد زي ببجي. منفذ الشحن مايكرو يو اس بي، ولكن يعتبر شوي منطقي على هالسعر. طيب أروح للأوبو، عندهم جهاز اسمه A12 خفيف في الوزن ومريح في الاستخدام. معالجه الهيلو P35، في الجيك بنش 5 عطى 163 نقطة للنواة الواحدة و916 نقطة في الأنوية المتعددة، وتعتبر مقبولة على هالإمكانيات. وجربنا مجموعة ألعاب وأمامكم على الشاشة نتيجة هالتجربة. البطارية مو أكبر شيء 4230 ملي أمبير، والمفروض أنها تعطي أداء طويل حسب كلام أوبو. الشاشة 6.22 إنش والتفاصيل أمامكم، وبرضه كاميرتين خلفية موجودة بهالجهاز، وكاميرا أمامية 5 ميجا بكسل أيضا. والكاميرا تعطي أداء مقبول سواء في تصوير الأشخاص أو المجسمات. السعة التخزينية 32 جيجا، تقدروا ترقوها عن طريق كارت المايكرو اس دي، والذاكرة 3 جيجا بايت. أيضا يدعم تشغيل شريحتين مع كارت المايكرو اس دي. النظام هو الأندرويد 9، فشوي متأخر عن الباقيين، ويوجد مستشعر للبصمة خلف الجهاز وسريع في الاستجابة. البلوتوث 5 والواي فاي بالتردد الثنائي برضو مدعوم. والصندوق يجي فيه الأشياء اللي شايفينها أمامكم، وسعره $146 549 ريال. الخلاصة جهاز جميل ويدخلكم عالم الفئة المتوسطة. أداء الجوال مع العتاد مقبول، وفي الألعاب يمشي الحال. استجابة النظام مقبولة على هذا الجهاز، ولكن دعم المايكرو يو اس بي ومول يو اس بي تايب سي شيء محبط. ولا ننسى البطارية يعني ما جابت 5000 ملي أمبير، فالخيار لكم. أجي للينوفو كي 12 نوت، جوال بتصميم عادي وأغلب المواد من البلاستيك، ويجي بواجهة خلفية منحنية مع مربع في نصفه يحتوي على الكاميرات الخلفية. الواجهة الأمامية تجي بتصميم
تصميم الدمعة وحجمه شوي ثقيل ولكن قابل للاستخدام باليد الواحدة. المعالج سناب دراجون 662 وتفاصيله على الشاشة. بالجيك بنش 5 عطى في النواة الواحدة 316 نقطة و1426 نقطة في الأنوية المتعددة. وبرضه أمامكم مقارنة بينه وبين شبيهاته من الأجهزة، وأمامكم أيضا تجربة الألعاب. وقفوا الفيديو وشوفوا التفاصيل حقتها لأنه جربت أكثر من لعبة. البطارية 5000 ملي أمبير وتعطي عمر طويل في الاستخدام، تقريبا بتعطيكم اليوم الكامل. وفي العلبة يجي معاها شاحن بقدرة 20 واط. الشاشة 6.5 إنش وتفاصيلها أمامكم، وبرضه ترى في 3 كاميرات خلفية تفاصيلها أمامكم، وعندكم كاميرا واحدة أمامية. ونتكلم على التجربة، كان التصوير جيد، يعتبر مقبول على هذه الخصائص. السعة التخزينية 128 جيجا والذاكرة 4 جيجا، وكمان يدعم تشغيل شريحتين أو شريحة وكرت ذاكرة مايكرو اس دي. النظام هو الأندرويد 10 بواجهة تقريبا زي الخام، واجهة سهلة وبسيطة، ويوجد مستشعر للبصمة من الجهة الخلفية ويقدم استجابة جيدة. البلوتوث بإصداره الخامس فيه، والواي فاي بالتردد الثنائي مدعوم. الصندوق يجي فيه الأشياء اللي انتم شايفينها أمامكم، والسعر 568 ريال. خلاصة الجهاز أداء مقبول في بعض الألعاب، والواجهة التشغيلية قريبة للخام وممتازة. بطارية كبيرة وتدعم الشحن السريع. أما التصميم شوي قديم، وتصميم الكاميرات الخلفية أوكي، أنتوا اللي يناسبكم. الشاشة عادية ومو أفضل شيء على هالفئة السعرية، وأيضا أداء الكاميرات عادي وكالعادة يمشي الحال. أجل التكنو سبارك 6 هو جهاز بخلفية مقسمة مع دائرة في المنتصف تحتوي على الكاميرات وفي مستشعر تحتها. المعالج ميديا تك هيلو جي 70. أداء الأنوية في جيك بنش 5 النواة الواحدة 377 نقطة والمتعددة 1295 نقطة، وهذه المقارنة أمامكم. وبرضه تجربة الألعاب نتيجتها أمامكم. البطارية 5000 ملي أمبير وبتعطيكم استخدام ليوم كامل حسب كلامهم، وبرضه تدعم الشحن السريع بمقدار 18 واط، وعندهم تقنية اسمها فلاش شارج. الشاشة 6.8 إنش والتفاصيل أمامكم، ويمتلك 4 كاميرات خلفية، وعندكم كاميرا أمامية، وجودة التصوير بين المقبولة والعادية، والتفاصيل أحيانا واضحة وأحيانا بصراحة العكس، الألوان كمان حسب الظروف. السعة التخزينية 128 جيجا والذاكرة 4 جيجا، ويدعم تشغيل شريحتين بالإضافة لكارت مايكرو اس دي. نظام التشغيلي أندرويد 10 بواجهة تكنو الخاصة فيهم، البلوتوث مدعوم، وأيضا الواي فاي بالتردد الثنائي، ولازم نقول منفذ الشحن مايكرو اس بي. ورجعنا للمايكرو اس بي. بس السعر $150 و566 ريال. ايش المزايا؟ دعم الشحن السريع مع بطارية كبيرة، اداء جيد في الالعاب وحتى في الاستخدام، ودعم الشريحتين وكرت الذاكرة، رغم انه اكثر اجهزة في الفيديو تسوي كذا. التصميم عادي وما اشوفه جذاب، وكالعادة النظام احيانا يهنق، واتمنى التحديثات تصير اقوى من نفس تكنو. اروح للاوبو A15 واتكلم على جوال بتصميم جميل نوعا ما. الواجهة الخلفية عاكسة زي المراية مع مربع يحتوي على الكاميرات، وملاحظين التصميم رايق. معالجه الميديا تك هيلو P35 بالجيك بنش 5 عطى في النواة الواحدة 171 نقطة وفي المتعددة 996 نقطة، وأمامكم مقارنة مع نفس السعر تقريبا. وبرضه في الألعاب سوينا الاختبارات وهذه النتائج أمامكم. البطارية 4230 ملي أمب وتعطي عمر طويل في الاستخدام، تقريبا يوم كامل. والشحن 10 واط ويجي الشاحن في العلبة. الشاشة 6.52 إنش والتفاصيل أمامكم، ويجي ب3 كاميرات خلفية وكاميرا أمامية 5 ميجا بكسل. وبشكل عام بعد التجربة الكاميرات تعطي ألوان ساطعة وتفاصيل متذبذبة، وبشكل عام على هالفئة زي ما قلت لكم الأمر عادي. السعة التخزينية 32 جيجا والذاكرة 3 جيجا، وصحيح ترى يدعم تشغيل شريحتين بالإضافة لكرت المايكرو اس دي. النظام التشغيلي هو الأندرويد 10، وعندهم الواجهة حقتهم أوبو اسمها الكولر او اس. البلوتوث 5 مدعوم، والواي فاي بالتردد الثنائي مدعوم. الصندوق يجي فيه الأشياء اللي قدامكم، والسعر $141 اللي هي حوالي 529 ريال، وبرضه عملات أخرى أمامكم. تصميم جميل وعصري وماشي مع المعايير حقت السوق، والأداء مقبول في الألعاب وفي الاستخدام اليومي. والجهاز لا ننسى أنه يدعم شريحتين، فهذه تعتبر خلاصة الجهاز بمزاياه. ولكن الأشياء الثانية اللي يعيبها عليه أنه الشاشة عادية ومو أفضل شيء على هالسعر، وبرضه أداء الكاميرات عادي ولكن يؤدي الغرض. من باب أنه نكون حقانيين، ترى كل الجوالات فيها منفذ سماعة كلها، أصلا شفتوها في اللقطات صح، الكلوسات، أموركم طيبة. وفي جهاز اسمه تكنو باوفوير 4 برو، جوال اعتيادي من ناحية التصميم، وأغلب المواد مصنوعة من البلاستيك. الواجهة الأمامية أكثرها شاشة وتجي بتصميم الدمعة. المعالج MT 6762
بالجيك بنش ما عطانا إلا 149 نقطة في النواة الواحدة و887 نقطة في الأنوية المتعددة. بس الميزة شوفوا المقارنة اللي أمامكم مع نفس الفئة السعرية، وأمامكم أيضا تجربة أهم الألعاب اللي دائما تطلبوها. بس هالجوال بطاريته 6000 ملي أمبير وتعتبر ممتازة من ناحية الحجم، والشحن حقها 18 واط، والشاشة 7 إنش وتفاصيلها أمامكم، ويمتلك 4 كاميرات خلفية وعندكم كاميرا أمامية، والتجربة حقت الكاميرات كانت جيدة وشايفين النتائج أمامكم. السعة التخزينية 128 جيجا، وأيضا الذاكرة العشوائية 6 جيجا بايت. على هالسعر معليش صدمة كويسة. الحين نقول انه يدعم تشغيل شريحتين مع كرت المايكرو اس دي ل 256 جيجا. النظام التشغيلي الاندرويد 10 والبلوتوث 5 والواي فاي بالتردد الثنائي موجود. يوجد مستشعر للبصمة في زر القفل، وايضا الاستجابة جيدة. الصندوق يجي بالاشياء اللي شايفينها امامكم، ويمكن عشان المساحة التخزينية صار سعر هالجهاز 639 ريال تقريبا وقت ما جبناه، يعني بحدود ال 170 دولار. وخلاصته بطارية كبيرة تعطي عمر كبير، أداء اليومي حيكون جيد، وسعة تخزينية 128 جيجا، وشاشة كبيرة ممكن تعطي تجربة مقبولة في مشاهدة المحتوى. التصميم مو أحسن تصميم موجود بصراحة، ونفس الشيء الكاميرات يعتبر أدائها عادي. ملاحظة، شايفين إن الكاميرات في كل الجوالات اللي للحين مرت عليكم مو مرة قوية؟ ليش؟ هم فعليا ما يركزوا على الكاميرات في هذه الفئة، يكون الأداء يؤدي الغرض، يزبط الأمور، بس ما يكون الأداء اللي فيه الاحترافية الكثيرة. وصدقوني كثير من المستخدمين هالأمر مرة ممتاز له. انفينكس نوت 7 لايت جوال بتصميم جميل، ولكن أكثر المواد برضو بلاستيك. الواجهة أكثرها شاشة ودائرة صغيرة فيها الكاميرا، حجمه مناسب وتقدروا تستخدموه بيد واحدة. معالجه MT 6762، وهذه المقارنة أمامكم. وبرضو تجارب الألعاب كالعادة أمامكم. انتقل للبطارية اللي تعطي 5000 ملي أمبير. بس معليش، انفينكس تقول انه هالبطارية بتقعد لكم 4 ايام من العمل، ما اشوفه شيء مرة منطقي، ولكن هذا كلامهم ظاهر مع نوع مرة خفيف من الاستخدام. والشاشة 6.6 انش والتفاصيل امامكم، ويمتلك 4 كاميرات خلفية وعندكم كاميرا أمامية، والتفاصيل مرضية مع الصور وتجربة هالكاميرات كلها، وكان بشكل عام يؤدي الغرض. السعة التخزينية 64 جيجا والذاكرة 4 جيجا، ويدعم تشغيل شريحتين مع كرت المايكرو اس دي. النظام التشغيل الاندرويد 10 مع واجهة انفينكس الخاصة فيهم. يوجد مستشعر للبصمة في زر القفل، وايضا الاستجابة جيدة. البلوتوث 5 مدعوم، والواي فاي بالتردد الثنائي مدعوم، ونظام الصوتي حق DTS برضه مدعوم. واضح انه انفينكس مركزة على هالنظام في جوالاتها. ولما نتكلم على محتويات الصندوق، هذا انتم شايفينها، السعر بس 500 ريال وقت ما سويت هالفيديو، يعني 133 دولار. واقدر اقول الخلاصة تصميم رايق بصراحة، بطارية كبيرة تعطي عمر المفروض انه مرة ممتاز، واداء الكاميرا على هالسعر يعتبر جيد، ولكن الواجهة التشغيلية تعاني شوي. مو افضل خيار للالعاب، ولكن يؤدي الغرض. ولا ننسى ترى ما يدعم تقنية NFC. لينوفو A8 جوال من فئة الدخول اللي مرة اقتصادية، والواجهة بلاستيك، يعني لا تنسوا بوصل لكم بهالسعر حق الجوال الى تقريبا ال 127 دولار. ولكن خلوني اكمل. المعالج هو الهيلو P22. الانوية عطتنا في النواة الواحدة مع الجيك بنش 5 159 نقطة، مع الأنوية المتعددة 823 نقطة. وأمامكم مقارنة مع شبيهاته في السعر، وبرضو هذه مقارنة مع الألعاب وأدائها، وهذه أهم الألعاب اللي أنتم دائما تحبوها. البطارية 5000 ملي أمبير وتعتبر قوية، وبرضو تعطي يوم كامل، وكلهم قاعدين يقولوا يوم كامل على بطاريات اللي في جوالاتهم. تنشحن بقدرة 10 واط، والشاحن في العلبة. الشاشة 6.5 إنش، 3 كاميرات خلفية وكاميرا أمامية 5 ميجا بكسل. من ناحية الصور فبصراحة التصوير كان يمشي الحال، وكجوال في هذه الفئة الأمور طيبة. سعة تخزينية 64 جيجا والذاكرة 4 جيجا. يدعم تشغيل 3 شرايح وكارت مايكرو اس دي. 3 شرايح مو غلط، 3 شرايح الجوال يدعم وكارت مايكرو اس دي. ليش مو كل الجوالات اللي ندفع عليها 4000 ريال و1500 دولار يعطونا 3 شرايح؟ ليش ب100 دولار اخذ 3 شرايح؟ يستاهل الموضوع لايك واحد كذا تعصب شوي. دافع 120 127 140 بعطيهم زيادة على سعر الجوال. 3 شرايح. خلنا نكمل.
النظام التشغيلي اندرويد 10، واجهة قريبة للجوجل الخام، والبلوتوث 5 مدعوم، والواي فاي بالتردد الثنائي، والصندوق يجي في المحتويات اللي انتم شايفينها، والسعر $127 479 ريال، وباقي العملات امامكم، وثلاث شرايح. طبعا اكيد من المزايا هالثلاث شرايح والبطارية الكبيرة، وان الجوال يؤدي الغرض، ولكن المواد التصنيعية فيه مو احسن شيء، والكاميرات تعتبر عادية. والحين جوال الاوبو A73 هو جوال بتصميم برضو رايق، ومعالجه يجي ال 662 من سناب دراجون. بالاداء اعطانا اداء كويس، 311 نقطة في النواة الواحدة، و1365 نقطة في الانوية المتعددة. مقارنة المعالجات مع نفس السعر امامكم، واختبار الالعاب وتجربتها امامكم برضو. البطارية يمكن اقل اللي مروا علي للحين، 4015 ملي امبير، بس في تقنية الشحن السريع الفوك حقت اوبو اللي هي ب30 واط، وبتشحن لكم الجوال شحن كامل بساعة فقط. الشاشة 6.44 انش، والتفاصيل امامكم، وفي 4 كاميرات خلفية وبرضه كاميرا امامية، والكاميرات تعطي جودة وأداء جيد على هالفئة، ويمكن أفضل أداء بين الطقم اللي وصل عندنا في هالجوالات للحين. السعة التخزينية 128 جيجا، والذاكرة 6 جيجا بايت. يدعم تشغيل شريحتين مع تشغيل كرت الذاكرة المايكرو اس دي. النظام التشغيلي هو الاندرويد 10، واجهة الكلر او اس. الجوال يدعم فتح القفل باستخدام مستشعر البصمة المدمج في الشاشة، والتجربة ترى الوضع مقبول. البلوتوث 5 مدعوم، والواي فاي بالتردد الثنائي برضو مدعوم، بس هنا منفذ الشحن اليو اس بي تايب سي. الصندوق يجي فيه الاشياء اللي امامكم على الشاشة، وهذا يعتبر واحد من الاغلى عندنا في الجوالات، ف 897 ريال، يعني ما وصلت لل1000، اللي تقريبا $239. خلاصته تصميم جميل، شحن 30 واط، وأداء جيد في الألعاب وحتى في الكاميرات، بس أداء المستشعر كان عادي جدا، وأحيانا التطبيقات أثناء استخدامه تهنج معاكم رغم الذاكرة الكبيرة. وصدمة إنه أغلب الجوالات اللي بهذا الفيديو رغم انتشارها في كثير من الفئات الاجتماعية، إلا إنه ما لها صفحات في مواقع الشركة الرسمية. وصدقوني لو الوتيرة نفسها حقت نوكيا هي اللي قاعدين نعيشها الحين، أقصد وتيرة نوكيا زمان، بأنه أفضل وأكثر الأجهزة المباعة هي الأرخص، نعرف أنه الأجهزة تبيع كثير. طيب ليش مو مهتمين يعطوا الناس تحديثات؟ ولا التحديثات إحنا مرفعين قدر أهميتها؟ ما أدري. المهم قرار لكم، أعطوني في التعليقات. أجي للتكنو سبارك 6 جو، جهاز تقليدي من ناحية التصميم، ويجي فيه برضو الجهة الأمامية أكثرها شاشة وتصميم دمعة. معالج الميديا تك A25 في النواة الواحدة، وبرنامج الجيك بنش أعطانا 130 نقطة، وأعطانا 417 نقطة في الأنوية المتعددة، فنوعا ما الأداء صادم، وبنشوف السعر كذا كويس أو لا. المهم أمامكم مقارنة المعالجات مع نفس الفئة، وبرضه أمامكم الأداء في أهم الألعاب. البطارية 5000 ملي أمبير، وتنشحن بقدرة 10 واط، والشاشة 6.52 انش، تفاصيلها قدامكم، وترى في كاميرتين خلفية وبرضه كاميرا أمامية. التصوير جودته عادية، والتفاصيل متذبذبة بين المقبولة إلى غير واضحة في بعض الأحيان. السعة التخزينية 32 جيجا، والذاكرة 2 جيجا بايت، ويدعم تشغيل شريحتين بالإضافة لكرت المايكرو اس دي. النظام التشغيلي هو الأندرويد 10 جو، وهذه نسخة مخففة مخصصة للهواتف فئة الدخول، بس للأسف كمان حطوا واجهتهم الخاصة فيهم من نفس تكنو موبايل. البلوتوث قديم فهو 4.2، وبنعرف ليش بعد شوي، والواي فاي بالتردد الثنائي. الصندوق يجي فيه الأشياء اللي قدامكم، وسعره بحدود 390 ريال، يعني حوالي $100. هالجهاز يعطي بطارية كبيرة تعطي استخدام يوم كامل، ويؤدي الغرض في الاستخدامات المبسطة اليومية، بس الجوال بطيء شوي وما يمشي الحال مع عتاده. طريقة تركيب الشرائح وكرت الذاكرة هنا لقينا الموضوع يعني فتح غطا وشوي مو عملي على الوضع اللي وصلنا له في تطور الجوالات. فال10 أجهزة اللي ذكرتها لكم أشوف إنه تعطي أحياناً مزايا تنقهر إنها مو موجودة في جوالات قوية زي النوت والآيفون. يعني 3 شرايح مع كرت ذاكرة والاس 21 ألترا تشتروه ب5000 ريال، وما فيه إلا شريحتين ولا كرت ذاكرة حتى، فالوضع غريب صح؟ المهم يعني ما أدري. المهم بطارية 6000 برضه شفنا أشياء كثيرة في الجوالات. وش رأيكم بهالفكرة؟ رأيك إني أجمع هالكم من الجوالات في فيديو واحد لليوتيوب، وأيضا من خلاله تقدروا تقارنوا جوالكم كيف تقدروا تجيبوه من هذه الفئة أو لا. نهاية الفيديو كل فيديو، سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. إذا مو مشتركين في القناة أذكركم تضغطوا اشتراك، المحتوى ضخم وكثير، وقاعد أحاول أجمع ونوع واختصر لكم وقتكم وأعطيكم الفائدة بأفضل المعايير بإذن الله. أشوفكم على خير بإذن واحد أحد.